ربنا يخليه على والله غير قسما بالله العلي العظيم غير عيب هذا. والاخر من المواطنين، الاخر من الناس يقول لك يا نروحوا نشكي ونروحوا نشكي. وعلاه تروح تشكي؟ الدولة تقريك في ولادك، تهز فيهم في الكار، تغدي فيهم، تعطيك المنحة المدرسية، الكتب، للزوجة تاعك تذهب للمستشفى يعني ال maternité تولد ب 10,000، كون تروح تفليكسي يقول لك 11,000. يا عباد الله، تجي تقول لي انا سرقوا الدولة ونديو لها النقود. لا لا، السماح، انا كنت نحتاج دولة نعطيها، اقسم بالله غير كنت نحتاج مصروف الدولة تاعي نعطيها. مش خاصنا سيدي، الحمد لله. يا والله ما نزيد نشكي على حاجة. بناء الريفي، ال bâtiments، الطرقات، واش تزيد لك؟ الغاز. يا هي الغاز يا الاخ الكريم، الغاز هو H24 ما يروح، الماء الله يبارك 365 ساعة ما يروح. وين راح انت؟ واش تحوس؟ تحوسوا تنسوا الدولة ولا؟ والله يا الدولة كون تشومر وتجي تقول لي اعطيني، قسما بالله غنعطيك، عندي فرنكات ولا غنعطيهم لك. يزيد هي الدولة عست لنا الحدود، مراكز دايرت لنا الامن، ويجي النهار تقولوا انتم حي حي الدولة، يروحوا نشكيو باه يسلكون. فيه يسلكك تمرت شهيد ولا هاتي القهوة واعطي لي كورا gauloise بالسنتيه، خليني رايح عندي النقود. انا نشم السنتيه ونكمي gauloise ونشرب قهوة والحمد لله وتحية الدولة. هي زيد ما الصلاة نطيحهم كلمة فوق. سبحان الله، راقد الغاشي نهار طول هو راقد ما يفطنش، مرة يقول لك هاي نروحوا نشكيو باه يعطيونا منحة. كان يعطيوك منحة، ماك معوق، ماك مريض، ماك asthmatique، ما عندك مرض مزمن صحيح. روح تحفر، روح تعافر، روح تندب، روح تحفر، روح تنصر على روحك. نروحوا للدولة نشكيو لها تسلكنا تعطينا شهري تعمات تعوات. غير قول لي برك تعوات ونقول لك. ها تاع القعاد. إيه، الشهرية تاع القعاد وتعطيكم تاع القعاد. والزيادة تاع المازوت هذه كيفاه؟ يا الزيادة تاع المازوت يزيد على روحو المازوت يا الاخ الكريم. انت القرعة تاع البيره تشربوا فيها ب 30,000 وليطره تاع l'essence ب 4000، جاتكم غالية ولا مش غالية؟ مرة كاين السيروخ هذيك 250 الف الحبة، النيكستا اللاصقه هذيك يا الجماعة، في عقاب الحب، في عقاب الويسكي هذاك، في عقاب الفودكا، القرعة ب 1200,000 ويطره تاع l'essence ب 4000، ليطره الدم تاع الشهيد ب 4000، جاتكم غالي. Normalement l'essence راهو ب 120، اقسم بالله 120 قد قد ليطره باه ما تمشي. تمشي عندك شغل تمشي، ما عندك شغل ما تمشي. يا لما يديروا عرس تلقى 48 مليار سيارة، كل طيط طيط طيط، ما كيف كيف طيط طيط. بالجمعة يركب ولادو يضرب 800 كيلو ويقول لك انا رايح الوالبان ناكل الشوا. اذا تاكل شوية يا اخي الكريم l'essence وتقول لي يا غالي، مش غالي مرة، ماهوش غالي. كون زادوكم اقسم بالله غير كون انا يعني كون جيت نتصرف، اقسم بالله l'essence غير 120 لتر. تذر نهار طول هو مدير ال plein القفطافه يا الاخ الكريم.